الا مثلا تعرض عليك يكون عندك poste في الجامعة ديال الكيك بوكسين مثلا اللي كتمارس انت، شنو هما الحوايج اللي تبدل؟ غنبدل الناس اللي جالسين دابا تمايا، هي نبدا بها، حيت هما قدامين تمايا شي 20 وكذا سنة هكا سمعت، وما كايناش شي poste اللي كتجلس فيه ديك الجلسة طويله، فهمتيني؟ كاين غير دابا الدراري اللي جايين دابا، الدراري les jeunes، وهما الناس كبارين ما كيفهموش les jeunes، فهمتيني؟ خصك عاوتاني تجدد داكشي باش شي واحد يلقى من هذا الوقت اللي غادي يفهم عاوتاني الناس ديال هذا الوقت. ما كاينش المعاونه كاع في خطره. انا مش دزت بزاف la salles في المغرب، لا في كازا لا رباط، ما خليت حتى بلاصة اللي كنمشي نطلع، خصني نطلع على شي la salle، وفين ما كنمشي la salle كنسمع الهضرة فحال فحال، voilà، ال fédération ما كتعاونش. الا عطوك مثلا منصب وزير الرياضة في المغرب، شنو هي اول حاجة تدير؟ لا، ما ندخلوا في هذا، حيت داكشي ماشي. عرفتي شنو؟ قلب لي هذا ال sujet، عرفتي؟ غندخلوا في واحد، خلي. ولكن.